من بعد غادي ندوزو لا كونطابيليزاسيون اللي كيخافوا منها بزاف ديال الطلبه. كنا قبيله كنقولوا لا فارياسيون دو ستوك، ستوك فينال موان ستوك انيسيال. ستوك انيسيال راه كيكون اون ديبي دو ليكزارسيس، راه قلتها لكم كيكون في 1 2000 شي حاجه، وكنديرو انولاسيون دو ستوك انيسيال. وستوك فينال كيكون على فان دو ليكزارسيس سيتادير لو 31 12. باغ اكزومبل مثلا عطاونا واحد ليكزومبل فيه المارشانديز، هذا من عندي انا ولكن ما عطيتش الرقم. غنديرو الانولاسيون لا كونستاتاسيون. انولاسيون كتكون او ديبي دو ليكزارسيس اللي كنخدمو بستوك انيسيال، ولا كونستاتاسيون اللي كتكون دو فان ديكزارسيس اللي كنخدمو بستوك فينال. مثلا كما كتشوفوا هنايا لو 1 2018 فارياسيون دو مارشانديز لانولاسيون دو ستوك انيسيال كنخدمو بستوك انيسيال. لا فارياسيون دو كيف ما كتلاحظوا كندير في الديبي فارياسيون في الكريدي ستوك، مي في لا كونستاتاسيون كنشونجي كندير لو ستوك وكندير لا فارياسيون وكنخدمو بستوك فينال. هادي باغ اكزومبل. في لي كونط شيماتيك ديال لي ستوك ساهلين هما ديال لي فارياسيون دو ستوك. مثلا نخدمو بلو ستوك مارشانديز 3111، ماشي كيقولك استاذ عطيني لو كونط دو مارشانديز، راه كنقولوا ليه 3111 ما كنقولوش 3111، راه لي كونط كيتقرا برقم برقم. المهم كنخدمو في الديبي بستوك انيسيال في الكريدي ستوك انيسيال، وكنديرو في الديبي ستوك فينال، وعلى حساب داك السولد اين يخرجوا السولد كريديتور ولا سولد كريديتور كنديروه هنايا، وسولد ديبيتور كنديروه هنا. من نخدمو لي زيكزارسيس غادي نتفهمو اكثر. موراها لا فارياسيون دو مارشانديز اللي هو 6114 كنخدمو بستوك انيسيال وبستوك فينال. اما الا كان سولد ديبيتور كنحطوه هنا، الا كان سولد كريديتور كنحطوه هنايا. من بعد عندنا لا بالونس افو افونتير ولا بالونس ابري انفونتير. لا بالونس افو افونتير سهله كنخدمو غير بلا فارياسيون. لا بالونس ابري انفونتير كنخدمو بلو ستوك ولا فارياسيون. كيف ما قلت لكم داك ليكزامبل دابا اللي حطيت غير ستوك ديال مارشانديز، يعني هانتوما كتشوفوا الطابلو هكا كيكون نيميرو دو كونط لانتيتولي يعني لو ستوك ولا فارياسيون دو ستوك، ستوك ديبيتور ستوك يا ربي ماشي ستوك، سولد ديبيتور ولا سولد كريديتور. في لا بالونس افونتير كنخدمو غير بلا فارياسيون دو ستوك، يعني انا خدمت بمارشانديز يعني درت لا فارياسيون دو مارشانديز. مي بلا بالونس ابري انفونتير كنديرو لو ستوك بلس لا فارياسيون، سيتادير المارشانديز ولا فارياسيون دو مارشانديز. من بعد كنديرو اما سولد ديبيتور ولا سولد كريديتور على حساب داكشي اللي خرج لينا حنايا. مي نخدمو لي زيكزامبل غادي تفهموا اكثر. نتمنى ما نكونش ثقلت على قلبكم، ما تكونوش حسيتوا بالملل. حتى انا كيف ما كتعرفوا راه طالبه في السنه الثانيه بكالوريا، حتى انا سونس كونطابل ولا سونس دو جيستيون كونطابل. كنشرح الدرس بداكشي انا اللي فاهمه وداكشي اللي بحثت، وتا نتوما الا كنتو عارفين شي معلومه قولوها لي في لي كومونتير باش انا نستافد وتا نتوما تستافدوا في نفس الوقت. وشكرا. ومن بعد الفيديو التالي غادي يكون كيهضر على لي زيكزارسيس ديال لي ستوك.